تتفرج على المنتخب المغربي البارح، صراحة تتمتع تشوف معناها ال qualité. انا خاصة اهم شيء ال qualité، يعني معناها تشوف ال qualité هذوكم تعرف شنو المستقبل نتاع المنتخب المغربي. راهو صراحة معناها ثم 4 5 joueurs معناها calibre نتاع الفريق الاول. واليوم راهو المنتخب المغربي راهو ما عادش راهو نحكيو على مفاجاه، راهو ال U17 champions d'Afrique هما. ايه، وهذم finalistes Coupe d'Afrique. هذم وال U17 champions d'Afrique، ولا l'équipe senior وصلت، و l'équipe féminine يظهر لي هذا Coupe d'Afrique. المنتخب المحلي. محلي. معناها شوف، ناس تخدم على استراتيجية صحيحه. فما شكون يقول لك لا، هذا منتخب الكل يلعب في اوروبا، c'est pas vrai. c'est pas vrai. عندهم 11 من المغرب، 11 من l'effectif. ستة اساسيين من المنتخب. خمسة يلعبوا في اكاديمية محمد السادس، ثلاثة يلعبوا في الفار، في تويركا، في معناها في ال formation marocaine pure.